بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ما كما ربياني صغيرا اجزه ما بالإحسان إحسانا و بالسيئات غفرانا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا ذكرنا وانثانا صغيرنا وكبيرنا حرنا ومملوكنا كذب العادلون بالله وذلوا ذلالا بعيدا وخسروا خسرانا مبينا. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد واختم لي بخير واكفني ما أهمني من أمر دنياي وآخرتي ولا تسلط علي من لا يرحمني واجعل علي منك باقية باقية ولا تسلبني صالح ما أنعمت به علي وارزقني من فضلك رزقا واسعا حلالا طيبا. اللهم احرسني بحراستك وحفظني بحفظك وكلاني بكلاءتك وارزقني حج بيتك الحرام في عام هذا وفي كل عام وزيارة قبر نبيك والأئمة عليهم السلام. ولا تخلني يا رب من تلك المشاهد الشريفة والمواقف الكريمة. اللهم تب علي حتى لا أعصيك والهمني الخير والعمل به وخشيتك بالليل والنهار ما أبقيتني يا رب العالمين. اللهم إني كلما قلت قد تهيأت وتأبعت وقمت للصلاة بين يديك وناجيتك ألقيت علي ناسا إذا أنا سلمت وسلبتني مناجاتك
إذا ناجت مولاي من چه سریه چی شده هرگاه میخوام آماده بشم 2 رکعت نماز بخونم خودم آماده میکنم برا راز و نیاز با تو خستگی و کسالت بهم رو میاره هرگاه دست به داور میدارم حال مناجات از دلم میره خدا چی به سرم اومده مالی کلما قلت قد سلمت سریرتی وقرب من مجالس التوابین مجلسی عرضت لی بلیتون اضالت قدمی عرضت لی بلیتون اضالت قدمی فعالت بینی و بین خدمتك مولای من هر وقت خودم و سالم یابم یعنی گمان میکنم از بدیا دور شدم به مقام تو به کارا نزدیک شدم به خوبا نزدیک شدم یه وقت حادثه ای پیش میاد قدم ها میلرزه میان من و تو بین من و عبادت و خدمت تو فاصله میاندازه خدا سیدی لعلک ان بابک ترتنی و ان خدمتک نهیتنی او لعلک رأيتني مستخفا بعدك فأقصيتني نکنه من رو گردان از خودت یافتی از چشم محبتت منو انداختی مولا جان اولا لك رأيتني موردا عنك فقليتني اولا لك وجدتني في مقام الكاذبين فرفضتني اولا لك رأيتني غير شاكر لنعمائك فهرمتني اولا لك فقدتني من مجالس العلماء فخذلتني اولا لك رأيتني في الغافلين فمن رحمتك آيستني اولا لك رأيتني آلف مجالس البتالين فبيني وبينهم خليتني أو لعلك لم تحب أن تسمع دعائي فباعدتني أو لعلك بجرمي وجريرتي كافيتني
أو لعلك بقلة عيائي منك جازيتني فإن عفوت يا ربي فطالما غفوت عن المذنبين قبل از من خیلی ها رو بخشیدی خدا مثل منی رو هم ببخش عفوم کن مولای من همه با هم فریاد بزنیم الهی العفو الهی العفو